الرستن 27/10/2012، ثاني أيام العيد، مدينة الرستن. آثار الخراب والدمار التي خلفه القصف. من فوق ومن تحت. السلام عليكم، كيفك خال؟ اهلا وسهلا. شلونكم؟ يا هلا. شو اليوم ثاني يوم العيد؟ اليوم ثاني يوم العيد. معيدين؟ معيدين؟ اي عيد؟ كافئونا بهالشغلات هاي. هاي هاي هذا عيد بالشهر هذا. هذا نحن بالاعياد هاي، اعياد هاي عم نمضيها. شو هذا البيداء؟ هذا الشظايا، تفرج شلون بتدور، طلع هيك، صور لهناك، شوف هيك هيك المنطقة كلها، شوف هون شو فيه، شوف شوف.